السلام عليكم ورحمة الله الأخوات والإخوان، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. سنة سعيدة وكل عام وأنتم بألف خير. هنايا بغيت نشارك معكم واحد كيكة عادية، وإني الهاتف متبلوكه ليا، ما بغاش يسجل ليا كل شيء في المونتاج، يا ربي ما بغاش يمونطي ليا كل شيء، الفيديو طويل. صافي خديت غير هاد اللقطة قلت نشاركها معكم ان شاء الله، ونهار اللي نقاد الهاتف ديالي نخويه غادي نشاركها معكم من البداية وبكل المراحل ديالها. كيكة بسيطة فرحنا بها وهذا الشيء اللي كاين، كيكة سفنجيه ما شاء الله، جات رائعة واقتصادية، ما فيها شي مكونات مكلفة، والانسان هكا يفرح براسو. صافي هذا الشيء اللي كاين. ها هي هانتوما البنات، انا غنقطع معكم غير شوية تشوفوا، راه مازال ما بردتش، باقا تقريبا سخونة. انا درت لها غير الكريمة من الفوق وشوية تاع الشوكولاط وداك الفانيد المعسل بالالوان كتزين من الفوق. هادشي اللي كاين هانتوما. ودرت لها شوية تاع ال confiture ديال ال fraise هو باش سقيتها، شي حاجة بسيطة ان شاء الله نشاركها معكم. هانتوما البنات شوفوا كيفاش جات ما شاء الله، ما نقولش لكم، وبنينه ولذيذه. ايوا نتمنى تعجبكم، وان شاء الله غنشارك معكم كلشي المراحل ديالها بالتفاصيل. هانتوما يا وبثلاثه البيضات، وجات واحد الحجم كبير اللهم بارك، وخفيفة ايوا هادشي اللي كاين. والى اللقاء فيديو جديد وشهيوات جديدة ان شاء الله. المهم درت معكم راس العام او السنة الجديدة، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة وراحة البال وباش ما تمنيتو، ويرحمنا بشوية تاع الشتاء محتاجينها بزاف. ايوا هادشي اللي غادي نقول لكم، والى اللقاء. كونوا معايا نكون معكم والله مع الجميع.